في هاد لابارتي غادي نشوفو 3 زيليمون ديال لي بريميتيف ستوندار. غادي نبداو بعدا بالسيلندر. السيلندر كيفاش كنرسموه؟ السيلندر كيحتاج اننا نرسمو القاعده ديالو على شكل دائره. دونك جو لاش لو بوينتور دو لا سوري وكنطلع الفوق باش نزيد له لا ديمونسيون هوتور. هذا هو السيلندر. دونك سي تو سكو عندنا في السيلندر. بقات غير لابارتي هاد سيكسيوني حتى هي اللي كنقدروا نتحكموا فيها. كندير لونغل دو ديماراج وهنايا كنشونجي. هنا انا غادي كنقص منه. دونك كنبقى نقص حتى الا بغيت ندير النص ديال السيلندر غنحبس لهنا وغادي نكون رسمت نص سيلندر. حتى الموديفيكاسيون حتى هي سي لا ميم شوز اللي كنا ديجا خدامين بلوبجي. لان شي مرات الا كليكيت هنا باغ اكزومبل على برا درت كيو ايسي صافي هاد لابارتي كتمشي. انا بغيت نموديفي في السيلندر. دونك بغيت نموديفي في السيلندر كنجي لهنا البارتي دو موديفيكاسيون. صافي بحال هنا مثلا بغيت نرجع السيلندر كما كان في ليطا انيسيال ديالو راه ممكن انني نرجعو كما كان في ليطا انيسيال ديالو على شكل سيلندر. هاد لي كوتي نقدر نزيد فيهم ولا نقص منهم حتى هما. شوف ملي كنزيد في الكوتي كنمشي نفيني السيلندر الا نقص منه غيولي على شكل غيولي على شكل سداسي، على شكل سداسي في الراس ديالو. ملي كنزيد فيه كيزيد كيدور كتر. دونك غادي نمشي دابا ونزيد ان اوتر اوبجي هنايا في البارتي دو كرياسيون دي زوبجي. دونك هذا السيلندر هذا جو في لو سوبريمي وغادي نمشي نزيد دابا واحد لو تيوب. الوغ لو تيوب اشنا هو؟ كنمشي كنرسم واحد الدائره وكنزيد كنصغر هنا الوسط باش نديرو على شكل عجله. غنكليكي لهنا على حساب لي ديمونسيون اللي بغيت انا. هذا درت في القاعده درت على شكل عجله وكنزيد هنا كنكبر لي ديمونسيون باش نديرو على شكل واحد تيوب. على شكل واحد تيوب. حتى هو التيوب كنتحكموا فيه في لي ديمونسيون ديالو كاملين. هاد لي بارتي كلشي شفناهم عنده دو غيون. هذا هو الفرق بين عند غيون واحد والغيون جوج. الغيون واحد غالبا راه هو الغيون اللي على برا والغيون جوج هو الغيون اللي لداخل. كنصغرو حتى هو ولا كنكبرو على حساب لو بوزوان. بيان سور لا هوتور كنقدروا نتحكموا فيها. هاد لابارتي راه شفناه هنا باش تزيد دي سيباراسيون ولا هنا كنحتاجوهم في الموديليزاسيون ديال لي زوبجي. صافي هاد لابارتي راه شفناها باغاي لهادوك اللي شفنا بالنسبه لي زوطخ اوبجي. والموديفيكاسيون حتى هي كيتموديفيا بلا ميم شوز. دونك جو سوبريم هاد لوبجي هذا وغادي نمشي نزيد دابا الطور. الطور سي كوا؟ غادي نشوفو هنا اترافير لو ديسان. كتشوفوا هنا راه غابيدمون انا كنديسينيو ديسينيت شكل عجله لهنايا على شكل عجله ديريكتومون هنا بالطور. فوالا دونك جو كليك اونكور اون فوا كنحدو القطر الخارجي ديالها والقطر الداخلي ديال الطور. هاد الطور هذا زايده فيه غير واحد لوبسيون هنايا مسميها طورسيون. طورسيون ملي كنزيد كنبدا ندور غادي تشوفوا ان هاد الشو بحال اللي كنبدا كنلوي فيه هاد العجله بحال راه كنلوي فيها. كنزيد في الطور كنزيد بحال راني كنلوي فيها. الا بغيت واحد الشكل لولبي في العجله. هنا فيه ليساج واش كامل ولا اكوتي ولا هنا على شكل سيغمون. حتى هو كنتحكموا فيه. حتى هو فيه بيان سور لا بوسيبيليتي دو سيكسيوني لو طور. وتا هو الموديفيكاسيون ديالو كدار من هاد لابارتي هادي كنموديفيه. دونك سوا كنموديفي لوغ دو لا كرياسيون ولا ما مشات لي بقاتش لينا الامكانيه اننا نموديفيو كنجيو كنكليكيو هنا في البارتي
موديفيكاسيون وكنموديفيو.